الزميل النائب عمران ايت حموده. تفضل سي نور الدين. شكرا شكرا سيد الرئيس، سيد الرئيس المجلس، سيد الرئيس الحكومة، سادات وسادة النواب، أزول فلاون. سيد الوزير الأول، لقد تكلمتم في تدخل ديالكم على الوضعية الجيدة اللي يعيشها الشعب الجزائري بفضل السياسة تاع الحكومة، ولكن نسيتوا مشروع كبير اللي بدا منذ 30 سنة، ولا هي الرشوة والفساد اللي عمت على كل قطر الوطن. À défaut de démocratiser la société, le pouvoir a réussi à démocratiser la corruption à tous les niveaux. دخلتم الرشوة في كل المؤسسات حتى أصبحت خطر للدولة الجزائرية. الناس سرقت لوزينات، سرقت الجوامع، سرقت البنكات، جابوا l'héroïne بالدراهم تاع الدولة، سرقوا حتى التاريخ. وين سمعنا اليامات هذو في مدرسة تاع العاصمة الجزائرية معلمة في التاريخ تقول بأن بن مهيدي الله يرحمه قتل روحه في الزنزانة وماشي أوساريس اللي قتلوا. هذا هو التاريخ اللي حبيتوا تعلموه لولادنا. شوفوا وين وصلتوا، وين وصلتوا المدرسة الجزائرية اللي مفروض تعلم كل اللغات الجزائرية وتعلم التاريخ والرياضيات والموسيقى والرسم والرياضية. وبعض منكم يتكلموا على المصلات في المدرسة باش نعلموا لولادنا كيفاش نغسلوا الموتى وكيفاش نكونوا مجاهدين. ما كفناش، ما كنتوش سباب على 200 ألف موتى، انهزمتوا عسكريا وحبيتوا ترجعونا وتغلبونا سياسيا. واش راكم رايحين تعلموا لولادنا في هادو les mosquées تاع الولاد؟ الناس هادو اللي راهم يتكلموا هكذا ولادهم كاع راهم في l'école privée، راهم في ديكارت، وبعض منهم يبعثوا ولادهم حتى لفرنسا، وحنا يحبوا يديو ولادنا للصلايات تاع ديال يديروا سي المصلات. سمحنا. مسلمين يا سيدي، صلوا حنا. روح الجامع انت، انا ما نروحش. اه ومن بعد نرجع لك انت. يرحم بابكم، بن مهيدي موش مسلم، عميروش موش مسلم، ديدوش مراد موش مسلم. ما شفناش واحد تاع جمعية العلماء كتب رسالة تاع أول نوفمبر. ما فيش واحد تاع جمعية العلماء دار اجتماع، دار اجتماع تاع le 22. ما فيش واحد تاع جمعية العلماء دار ال premier novembre. التاريخ نعرفوه وما كنتش رايحين تزوروا لنا التاريخ. حكى لي، حكى لي بن بلة على هادو الناس اللي راكم تهضروا عليهم. اسكت. في هذا الصدد، في هذا الصدد، شو اسم كتشيني ثورة، شو اسم ثورة غلط دم كتشيني، شو اسم، شو اسم. في هذا الصدد Vous êtes responsable de la crise qu'il y a. انتم اللي بعثتوا الناس يموتوا في الجبل، انتم اللي بعثتوا الناس يموتوا في الجبل. البارح كنا نحاربوا فيكم في الجبل، انهزمتوا، انهزمتوا عسكريا، انهزمتوا عسكريا، وما كنتش رايحين توصلوا للجزائر وين حبيتوا تدوها. في هذا الصدد نشكر الوزارة، نشكر الوزارة، اسكتوا الإرهاب. نشكر الوزارة بالغبريت على كل المجهودات اللي راهي تقوم فيها في الوزارة ديالها. سيد الوزير، تكلمتم على الوزارة. اسمع، en 1936، en 1936، en 1936 جمعية العلماء راحوا يطلبوا لفرنسا الاندماج وفرنسا ما قبلتهمش. ماشي بالإسلام، رحنا نحاربوا ضد فرنسا باش الجزائر تبقى جزائرية. والله يا خالد، فضلك فضلك فضلك، من فضلك سي معنصر. حبوا حبوا يعسوا البالون باش يماركيو، هذا هو الامر. c'est pas possible، c'est pas possible. يا اخوان، كل واحد يعبر على رايه ونحترموا بعضنا. فضلكم، اضيف دقيقه للسي عمران. سيد الرئيس، بارك الله فيك. الناس اللي بالامس كاين فيه نواب لنا، سيد الرئيس، كانوا معايا في الحبس تاع برواقيه، جابوهم كارهابيين. كاين الناس نواب لهنا متبوعين قضائيا، متبوعين قضائيا. dommage ما كاش ministre la justice يقولنا شحال نواب راهم لهنا. اللي نعرف جدودو ما يخوفوني ولادو، اللي نعرف التاريخ تاع جدودهم ما يخوفونيش اليوم. حنا ولاد شهداء، ولاد مجاهدين، ناضلنا باش الجزائر تبقى حرة وديمقراطية، وما نخلوكمش تجوزوا، والله ما تجوزوها. vous ne passerez pas. c'est la dernière phrase que je voulais dire. سيد الوزير، je vous ai الاول je vous ai donné un dossier sur l'université تاع تيزي وزو. كارثه، كارثه الشيء اللي راه يصرى في الجامعات ديالنا اكثر من هذو المصليات. On a fait de nos universités des véritables dépotoirs. شكرا للزميل النائب عمران ايت حموده.